لبسي ثلاثة لبسات. شوفي شحال ضربنا على جنينة بسبب هاد السهرة هادي. هي السبب. شوفوا هاد الكوان هذا كيبان بحال شكل صويرة، هي اللي داير هكا. كاين غير المرايات هنا فوكس. كلشي على الطعام. معرفتش الدنيا عامرة بزاف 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 بزاف. اليوم الجمعة داكشي علاش الدنيا عامرة. شوفوا دابا جي لينا قصر الباهية ولكن كاين الزحام، كاين الدنيا عامرة بزاف، مقدرناش اننا نتصورو داخل لحظة، لكن ضروري نصورو شحال. ديستو ديال هاد البلاصة معرفتش معايا اوكين ايدي، كله غير مرايات مرايات مرايات. واليوم حيت الجمعة الدنيا عامرة بزاف.
هذا هو المفتاح ديالو. دابا لقيتونا غادي نمشيو. يلا راه عرفتي مين خروج من اللي كتدخل من بلاصه كتخرج من بلاصه. ها هي الخروج. دابا غادي نمشيو باش نمشيو لبلاصه اخرى. هذا هو قصر البديع. المهم جينا ليه من هاد البلاصه هكا، من هذاك القوس، دخلنا من الساحه وجينا من هذاك القوس وجينا هكايا. سينو راه اي واحد تبقاو تقولوا ليه ينعت ليكم وهذه غيوريكم. لازم نشوف شنو نشوف هنايا. المهم ها هو قصر البديع، يعني البديع الذي لا يتضاهى. بون غادي نخليكم تصور ديال هادشي في انستغرام. زوج دقائق نابريمي غير واحد البولتان. هاد البلايص كيبان فيهم بحال شجرة ديال الليمون، كاينين في كل بلاصة. شوفوا هاد لاسباس هذا فيه الماء. ايش كنتو نديرو؟ هذا هادو واحات هادو فيهم ليمون. ها هو الليمون وكاين الورد. عرفتي كيهبطوا ليه.
نجي نشوفوا هاد البلاصه كيهبطوا منها. انا تروني في جيلاتي وكنت شم واحده ريحه الماكله الحال بنينه ما عرفت شناهي واش كيكون فيك الجوع كلشي كيولي بالك بنين. المهم يمكن غادي نخليكم دابا ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سينو كاينين بزاف ديال الفيديوهات اللي مازال باقا بغيت نحطهم، كاين مشكل في المونتاج او مشكل في بزاف ديال الحاجات كنديرهم في نفس الوقت، يعني القرايه والخدمه وبديت واحد بروجي جديد وعاود دابا كنت مسافره وخاصني نستريح انفو غندخل الخدمه والقرايه وداكشي كامل، وعندي بزاف ديال السفرات خاصني نقضيهم فيهم بزاف ديال الاشغال. المهم نحاول انني نكون شويه ارجوك في يوتيوب. وغادي نقول لكم السلام عليكم ونتلاقاو في فيديو ان شاء الله. باي باي.